أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب الطول لا إله إلا هو. لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل غافر الذنب وقابل التوب
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا والليل إذا يغشاها والسماء وما والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل
والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العلي العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله
صل